Okay, let's go. بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بيكم في فيديو جديد على قناتكم تعلم السوفت وير. هنكمل مع بعض سلسلة التعامل مع السيرفر. كنا اشتغلنا فيها 3 فيديوهات قبل كده او 3 حلقات، والنهارده الحلقة الرابعة. هنتكلم عن موضوع مهم قوي، وهو انك لما بيجيلك جهاز ايفون جديد وعايز يعمل اي كلاود، بتمشي خطواتك انت عادي طبيعية، وبتلاقي في الاخر ان في مشكلة والاي كلاود مش بيتعمل، ويقول لك ان في خطأ في الخدمة، او انتظر قليلا، مش بيكمل معاك. ده لو عملته على الموبايل، سواء الموبايل كان جديد او مستعمل يعني. كمان ساعات يقابلك نفس المشكلة، حتى برضو لو عملته على جهاز كمبيوتر يعني لو دخلت على الموقع وتحاول تعمل اكلاود بيديك خطأ في الاخر. كمان في اجهزة بتجيلك يقول لك تم انتهاء من عدد الحسابات، يعني اكتمل عدد الحسابات، ما ينفعش تعمل حساب جديد عليها. فانت بالتالي محتاج اي كلاود يكون معمول جاهز عشان تدخل تحطه وتشتغل على طول. وانت عارف ان من غير الاي كلاود مش ينفع تفتح اب ستور ولا تنزل اي برامج ولا اي حاجه من الحاجات دي. فاحنا هنتعلم بقى بطريقه سريعه كده ازاي على السيرفر نشتري حساب اي كلاود جاهز ونحطه على الموبايل في دقيقه ونخلص نفسنا من وجع القلب ده. طيب، هتعمل ايه انت بقى عشان تشتري حساب اي كلاود جاهز من على السيرفر؟ نمشي مع بعض خطوه خطوه. هتخش تسجل حسابك على السيرفر. انا مسجل جاهز اهو. هتيجي هنا في اطلب الان، وانزل الخدمة الثانية اللي هي سيرفر سيرفيسز، خدمات السيرفر. دوس عليها كده، انتظر تفتح معاك. خش هنا كل مجموعة، وانزل تحت لحد ما تلاقي كلمة ابل اي دي جاهز. او حسابات جاهزة الابل اي دي، هي المفروض انها في الاول يعني. نمشي بالراحة كده. اي ابل اي دي جاهز للاستخدام. دوس عليها كده، هيقول لك ابل اي دي ريدي تو يوز ويز تو فاكتور. هقول لك يعني ايه بقى كلمة تو فاكتور دي، ايه اللي هيحصل بالظبط. هنيجي هنا نضغط على ابل اي دي ريدي تو يوز، اهو جاهز للاستخدام. تعال نشوف بقى ايه شروط الخدمه بتاعتنا. بيقول لك انك هتحصل على باسورد المصادقه الثنائيه. المصادقه الثنائيه من خلال اللينك المرسل مع الحساب. يعني انت هيجي لك الحساب الاي كلاود، وهيجي لك الباسورد بتاعه. يبقى انت هيجي لك الاثنين. لما تيجي تدخل الباسورد هيطلب منك مصادقه ثنائيه. هيجي ملف مع الاي كلاود. هتخش تفتح الملف ده، هيجي لك او بي، تحطه خلاص، انتهى الموضوع. بس ما تنساش اهم حاجه، بعد ما تسجل الاي كلاود كله تمام، تلغي المصادقه الثنائيه. تخش تلغي المصادقه الثنائيه، او تخلي فايند ماي ايفون اوف، اف ام اي خليها اوف. اتاكد من الحته دي مهمه، ضروري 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 انك تلغي المصادقه الثنائيه، او تخلي فايند ماي ايفون اوف، ما تخلوش اون يعني. والحساب زي ما انت شايف ضمان الحساب 24 ساعه، بيديك ضمان على الحساب بتاعك. طيب انا هعمل ايه هنا؟ هطلب طبعا. انا ممكن اطلب اكتر من حساب، انا هطلب حساب واحد بس. يعني انا هطلب حساب واحد بس، وهقول اتفق مع الشروط والخدمات، وهدوس اطلب الان اهو كده. بيقول لي رصيد غير كافي، ماشي هزود رصيد. هنكمل مع بعض. فانا هنا هطلب الحساب، انا عايز حساب واحد بس. واحد، هدوس واحد، هدوس اتفق مع شروط الخدمات.
وبعدين هطلب الحساب. كده قال لي إيه؟ تم وضع الطلب بنجاح. هدوس على كلمة رأي الخادم، هيدخلني على الطلبات بتاعتي مباشر. قال لي نجاح، بصوا على طول نجاح، ما فيش ثواني الطلب اتنفذ اهو. اخش هنا ادوس عليه، ركز معايا بقى كده اهو. ده الابل اي دي بتاعك اهو، تمام، لحد كلمة دوت كوم. ده الابل اي دي بتاعك، وده الباسورد بتاعه. بعد ما هتدخل الابل اي دي والباسورد هيطلب منك المصادقة الثنائية. هنخش بقى ناخد ايه، شايف انت الرابط ده كده، نفتح الرابط ده او ناخده كوبي. ثواني كده، انا هاخده كوبي كده واحطه في المتصفح. واعتذر لكم عن الصوت تحت في المحل. ممكن تدوس هنا، ممكن تدوس هنا كلمة كوبي كده، تنزل تفتح ملف تكست، نيو، اختار تكست اهو، وهتيجي هنا تيجي هنا اهو، تعمل ايه، بيست كده لزقناه. اخد بقى انا الرابط من هنا اهو. اهو ده الرابط اللي انا هاخده، اللي انا محتاجه اهو. طبعا ده الاي كلاود بتاعك، وده الباسورد بتاعك اللي بعد كلمة دوت كوم. ده الباسورد بتاعك. انت بقى هتاخد الرابط ده عشان تعمل المصادقة الثنائية اهو. هاخده كده كوبي، وارجع تاني للمتصفح. ارجع تاني عندي هنا المتصفح، احط انا هنا اهو، اخش عليه على طول. اهو ده يعتبر عندي هنا. طبعا هو ما ظهرليش هنا الاو تي بي، لان انا لسه ما سجلتش على التليفون. يعني كان المفروض الاول اخش اسجل الاي كلاود والباسورد على التليفون عشان يطلب مني الاو تي بي. وبعدين باخد الرابط ده افتحه في المتصفح، فهيظهر لي هنا الاو تي بي. يعني الاو تي بي مش هيظهر غير لما تسجل الاول على التليفون ويطلبه منك. عشان كده ما ظهرلناش. حبيت اوضح النقطه المهمه دي. طب خلاص، انت لو سجلت على الموبايل بتاعك الايفون ودخلت على الرابط هيظهر لك الاو تي بي. هتاخد الاو تي بي تحطه في مكانه، خلاص هيشتغل معاك الاكلاود تمام. اوعى تنسى بس انك بعد ما تخلص توقف المصادقه الثنائيه. لازم توقف المصادقه الثنائيه من على الموبايل الايفون، او انك تخلي فايند ماي ايفون اوف، يعني اف ام اي تخليها اوف، ما تخليهاش اون. وشكرا ليكم، اتمنى الفيديو يكون عجبكم ان شاء الله. ودي اسرع طريقه على فكره ان احنا نشتري بيها الاي كلاود. يعني في ثواني بنخلص بنجيب اي كلاود للعميل، بدل وجع القلب اللي احنا فيه عشان نعمل اي كلاود.